عكا عاصمة الجليل، تحفة حوض البحر الأبيض المتوسط. عكا المدينة الصليبية الوحيدة في العالم التي بقيت كاملة. أنت تدخل إلى روائع البلدة القديمة عبر الحديقة الساحرة. يتحدث التاريخ عن دول عظمى حاولت احتلال مدينة عكا. عام 1104 نجح الملك الصليبي بلدوين الأول في احتلال عكا بمساعدة أسطول كبير من السفن الإيطالية. محاربو الحملة الصليبية الأولى هجموا بالآلاف، وبعد حصار قصير استسلمت عكا. بدأت عكا فترة من الازدهار. بني الميناء، وبنيت قلعة الإسبيتاريين، وفيها قاعات عظيمة كانت تستخدم كمقر قيادة لاستعراض تشكيلات الفرسان، وكنيسة ومستشفى. وبالتالي تتحول عكا إلى أحد المراكز التجارية في البحر المتوسط. يكفي أن تغمض عينيك لتشعر أن الفرسان يتجولون في هذه القاعات الهائلة. حفر سكان مدينة عكا متاهات مذهلة من الأنفاق تحت المدينة. استخدمت هذه الأنفاق كشبكة للمجاري، وكذلك مكنتهم من الهرب عند الحرب. النفق الرئيسي نفق الهيكليين يبلغ طوله حوالي 350 مترا. ريتشارد قلب الأسد الذي وصل إلى عكا على رأس جيوش الحملة الصليبية الثالثة جعل المدينة عاصمة المملكة الصليبية في إسرائيل. في الفترة الصليبية بلغ عدد سكان مدينة عكا حوالي 40,000 نسمة، وكان فيها حوالي 60 كنيسة. معظم هذا الفصل العريق حفظ بكامل روعته وفخامته تحت المدينة الحالية. تكشف هذه الكنوز أمام أعين الزوار، والاكتشافات مثيرة. حفظت عكا لأن المماليك الذين احتلوها تركوا المدينة في القرن الثالث عشر، ومنذ ذلك الحين غطتها الرمال إلى أن دفنت نهائيا. استمر ذلك حتى القرن الثامن عشر، عندما اتخذ منها الحاكم البدوي ظاهر العمر مقرا له. أحيطت المدينة بالأسوار، وبدأت فترة البناء مجددا. وريث ظاهر العمر أحمد الجزار بنى مسجدا خلابا يعتبر أحد المساجد الثلاثة المهمة في إسرائيل. كذلك بنى سورا ثانيا. في الطابق السفلي للمسجد يوجد مجمع مياه تحت أرض قديم، حيث قام الباشا ببناء حمام تركي من أفخم حمامات الشرق. قرب الميناء بنى فندقا. استخدم الطابق الأول مخزنا للذخيرة، واستخدم الطابق الثاني كفندق للتجار. كان أولئك جنود الجزار الذين صدوا جنود نابليون عندما حاصر جيشه المدينة عام 1799. في هذه الفترة بنيت الأسوار والتحصينات التي ما زال قسم كبير منها محفوظا حتى يومنا هذا. بوابة البحر كانت أحد المدخلين الرئيسيين للمدينة. القلعة التركية المرعبة استخدمت طوال الوقت كسجن، كذلك في فترة الانتداب البريطاني حتى عام 1948. في نهاية القرن التاسع عشر سجن هنا بهاء الله مؤسس طائفة البهائيين، ثم بنى أتباعه قصرا محاطا بحديقة رائعة على بعد كيلومتر واحد شمال مدينة عكا. استمرت مدينة عكا بالازدهار، وكما دائما فاضت فيها الحياة. اليوم يواصل تجار السوق في عكا عرض بضائعهم كما فعل أجدادهم.
أنواع عديدة ومذهلة من التوابل بعدة روائح وبجميع ألوان الطيف، أقمشة وهدايا للتذكار. في أحد الأروقة يمكن زيارة الكنيس القديم الذي بني قبل 200 عام على اسم الهرمحال، وزيارة كنيس نور التوراة وهو طراز عكي للكنيس في جربة في تونس. تستضيف عكا مهرجان المسرح السنوي. زوار المهرجان يعجون في شوارع عكا ويملؤون قاعات الفرسان التي تستخدم اليوم لعقد مؤتمرات وفعاليات على غرار تلك التي كانت هنا قبل 1000 عام. يمكن الاستراحة في مطاعم السمك العديدة التي تضيئها أشعة الشمس ويلطفها نسيم البحر. من أجل اكتشاف مدينة عكا يجب التجول في الأروقة التي يغلفها الغموض وزيارة صالات العرض للفنون. توجد في عكا فنادق فخمة، وشاطئ البحر يجذب المستجمين والغواصين والصيادين. عكا مدينة مليئة بالروائع الجذابة، يستطيع كل زائر أن يجد فيها ما جاء من أجله إلى عكا. عكا هي لؤلؤة شاطئ البحر الإسرائيلي، على بعد أقل من 40 دقيقة سفر من الناصرة، طبرية، يخيعام ورأس النقورة. 1000 سنة تستفيق للحياة في عكا وأنت مدعو للاستفاقة معها. زيارة إلى عكا تجربة لا تنسى أبدا.